بمناسبة عيد الاستقلال ايش بتحب تحكي؟ كل عام والوطن بخير، وجلالة الملك، والله يخلينا هالوطن امن وامان دائما ان شاء الله. نحكي ان شاء الله انه ربنا يديم علينا الامن والامان، ويديم على وطننا الخير والبركات ان شاء الله، وانه يعيد علينا الاستقلال وتكون الامة في عزها وفي قوتها وفي منعتها ان شاء الله. بحب احكي انه كل عام والاردن بالف خير، وجلالة الملك عبد الله بألف خير، والعائلة الهاشمية كلها بألف خير يا رب. كل عام والشعب الأردني بألف خير، نتمنى إن شاء الله أن يعيد الله علينا وعليكم بالخير والبركة والأمن والأمان للشعب الأردني. بنحب نحكي كل عام والأردن بخير، وإن شاء الله يديم علينا الأمن والأمان، وكل عام والوطن بخير وملكنا بخير. والله حابب أهنئ الشعب الأردني، يعني شعب يستاهل، وشعب ما شفنا منه بس الخير. الله يحفظ البلد ملكا وشعبا، ويعم الامان ان شاء الله في جميع المحافظات. انه كل عام والاردن بخير وصحة وسلامه، واحب اسلم على جلاله ملكنا الملك عبد الله، واقول لكم عام وانتم بخير وصحة وسلامه يا رب. والله كل عام والاردن بخير وشعب الاردن بخير، والاردن طبعا بلدنا الثاني، احنا جينا هنا ندرس يعني طلاب ماستر بالاردن، وان شاء الله هذا بلدنا الثاني، والله يديم العز والفخر على الاردن الحبيب.